خوتنا، وكما راكم تشوفوا ما نهضروش غير على ما كاش طريق، ما كاش طريق. راهم يخدموا les parties، بصح نقدر نقول لكم 15 كيلومتر يقعدوا فيها 3 سنين. شركة وطنية تجيب شركات خاصة وتضرب 3 سنين، 4 سنين باش تكمل الطريق هذيك. في ال3 سنين هذيك يروحوا الالاف تاع البنوات، يتكسروا البياسات الالاف، ال transport يولي ما يحبش يجي من هذيك الطريق. يقول لك كاين morceau مليح و morceau عيان و morceau تراب، ونهار تصابلي ولو كان طيح شتا ما تقدرش تدخل في هذاك الشيء. donc خاوتنا، نبلغوا ال message حنا بطريقة قانونيه، نبلغوا ال message بطريقة حضاريه، نبلغوا ال message comme حنا مجتمع مدني، نحبوا تكون بلادنا مليحه، نحبوا ولاد بلادنا يمشوا في اريحيه، يكونوا في الامان، ما تكلاطيلوش pneu لا قدر الله يتقلب car ونحصلوها في الشوفير. كي يكون يجري الشوفير نحاسبوه ونصوروه ونقدروا نقدموا عليه شكوى. بصح كي تكون طريق مكسرة لازم نراعيو معاناة السائقين ونراعيو معاناة المسافرين ونراعيو معاناة المواطن. يعني واحد مريض باش يجي من راس اراك، عين المقل، عين صالح، وتجي طالع المنيعه، يعاني معاناة شديدة جدا، او امراة حامل او انسان مسن او طفل صغير. يعني الطريقة دي ما يمشوهاش في الشتاء، يمشوها في الصيف، يمشوها quatre saisons. ان شاء الله هذا ال message يلحق الى كل الوزارات المختصه، الى كل السلطات المختصه. سي يشوفوا في هاد المقاولين اللي راهم يعطلوا الوتيره تاع العمل ويخليوا المواطن يعاني، ويدير لكم الشق، يقول لك الدوله، الدوله، الدوله. هاو المقاول لازم يتحاسب، لازم يجوز للتحقيق. علاش طولت؟ وراو الدراهم اللي ديتهم واش درت بيهم، ووريلي معايير السلامة تاع الطريق. علاش الطريق كل 3 سنين تتكسر؟ علاش ماكمش تخدموها بمعايير نقدروا نقولوا حتى دولية، كما راهم يخدموا الصين الصحراء تاعهم؟ وما شاء الله، ربي يبارك فيكم. تحياتي، تحية الجزائر، تحية 59 ولاية. رسالة إنسانية مدنية قانونية، ما عندنا حتى مبتغى حتى غير تحية الجزائر والمجد والخلود للشهداء إلى الأبرار.